الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. وبالسند المتصل منكم الحديث الرحمة المسلسل بالأولية الذي رواه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. والحديث رواه أحمد في مسنده، وأبو داود في جامعه، والترمذي في سننه، وقال حسن صحيح. وبالسند المتصل منكم إلى الإمام البخاري، ونفعنا بعلومكم في الدارين آمين. وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. وبه قال حدثنا مكي قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: كان جدار المسجد عند المنبر وما كادت الشاة تجوزها. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال: كنت آتي مع سلمة بن الأكوع رضي الله عنه فيصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف، فقلت: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة. قال: فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب إذا توارت بالحجاب. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ثم عدلت إلى ظل الشجرة، فلما خف الناس قال: يا ابن الأكوع، ألا تبايع؟ قال: قلت: قد بايعت يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: وأيضا. فبايعته الثانية، فقلت له: يا أبا مسلم، على أي شيء كنتم تبايعون يومئذ؟ قال: على الموت. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه أنه أخبره قال: خرجت من المدينة ذاهبا نحو الغابة، حتى إذا كنت بثنية الغابة لقيني غلام لعبد الرحمن بن عوف. قلت: ويحك، ما بك؟ قال: أخذت لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. قلت: من أخذها؟ قال: غطفان وفزارة. فصرخت ثلاث صراخات أسمعت ما بين لابتيها: يا صباحا يا صباحا. ثم اندفعت حتى ألقاهم قد أخذوها، فجعلت أرميهم وأقول: أنا ابن الأكوع، واليوم يوم الرضع. فاستنقذتها منهم قبل أن يشربوا، فأقبلت بها أسوقها، فلقيني النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، إن القوم عطاش، وإني أجعلتهم أن يشربوا سقيهم، فابعث في إثرهم. فقال صلى الله عليه وسلم: يا ابن الأكوع، ملكت فأسجح، إن القوم يقرون في قومهم. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم أن أذن في الناس أن من كان أكل فليصم بقية يومه، ومن لم يكن أكل فليصم، فإن اليوم يوم عاشوراء. وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أتي بجنازة، فقالوا: صل عليها. فقال صلى الله عليه وسلم: هل عليه دين؟ قالوا: لا. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا: لا. فصلى عليه. ثم أتي بجنازة أخرى، فقالوا: يا رسول الله، صل عليها. قال صلى الله عليه وسلم: هل عليه دين؟ قيل: نعم. قال صلى الله عليه وسلم: فهل ترك شيئا؟ قالوا: 3 دنانير. فصلى عليها. ثم أتي بالثالثة، فقالوا: صل عليها. قال صلى الله عليه وسلم: هل ترك شيئا؟ قالوا: لا. قال صلى الله عليه وسلم: فهل عليه دين؟ قالوا: 3 دنانير. قال صلى الله عليه وسلم: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة رضي الله عنه: صل عليها يا رسول الله، وعلي دينه. فصلى عليه. وبلا قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال: رأيت أثر ضربة في ساق سلمة، فقلت: يا أبا مسلم، ما هذه الضربة؟ فقال: هذه ضربة أصابتني يوم خيبر. فقال الناس: أصيب سلمة.
فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فنفث فيه 3 نفثات فما اشتكيتها حتى الساعة. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثني يزيد بن أبي عبيد عن سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه قال لما أمسوا يوم فتحوا خيبر أوقدوا النيران. قال النبي صلى الله عليه وسلم على ما أوقدتم هذه النيران؟ قالوا لحوم الحمر الإنسية. قال صلى الله عليه وسلم أهريقوا ما فيها واكسروا قدورها. فقام رجل من القوم فقال نهريق ما فيها وتغسلها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو ذاك. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر فقال رجل منهم أسمعنا يا عامر من هنيهاتك فحدا بهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من السائق؟ قالوا عامر. فقال صلى الله عليه وسلم رحمه الله. فقالوا يا رسول الله هلا أمتعتنا به؟ فأصيب صبيحة ليلته. فقال القوم حبط عمله قتل نفسه. فلما رجعت وهم يتحدثون أن عامرا حبط عمله فجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا نبي الله فداك أبي وأمي زعموا أن عامرا حبط عمله. فقال صلى الله عليه وسلم كذب من قالها إن له لأجرين 2 إنه لجاهد مجاهد وأي قتل يزيده عليه. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء أن من أكل فليتم أو فليصم ومن لم يأكل فلا يأكل. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بجنازة ليصلي عليها فقال هل عليه من دين؟ قالوا لا. فصلى عليه ثم أتي صلى الله عليه وسلم بجنازة أخرى فقال هل عليه من دين؟ قالوا نعم. قال صلى الله عليه وسلم صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة رضي الله عنه علي دينه يا رسول الله فصلى عليه. وبه قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نيرانا توقد يوم خيبر. قال صلى الله عليه وسلم على ما توقد هذه النيران؟ قالوا على الحمر الإنسية. قال صلى الله عليه وسلم اكسروها وأهرقوها. قالوا ألا نهريقها وتغسلها؟ قال صلى الله عليه وسلم اغسلوا. وبه قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد قال حدثنا يزيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 7 غزوات وغزوت مع ابن حارثة استعمله علينا. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ضحى منكم فلا يصبحن بعد 3 وفي بيته منه شيء. فلما كان العام المقبل قالوا يا رسول الله نفعل كما فعلنا عام الماضي. قال صلى الله عليه وسلم كلوا وأطعموا وادخروا فإن ذلك العام كان بالناس جهد فأردت أن تعينوا فيها. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة رضي الله عنه قال بايعنا النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة فقال لي يا سلمة ألا تبايع؟ قلت يا رسول الله قد بايعت في الأول. قال صلى الله عليه وسلم وفي الثاني. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني حميد أن أنس رضي الله عنه حدثهم أن الربيع وهي ابنة النضر كسرت ثنية جارية فطلبوا الأرش وطلبوا العفو فأبوا فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمرهم بالقصاص. فقال أنس بن النضر رضي الله عنه أتكسر ثنية الربيع يا رسول الله؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. فقال صلى الله عليه وسلم يا أنس كتاب الله القصاص فرضي القوم وعفوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا حميد أن أنسا حدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كتاب الله القصاص. وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه أن ابنة النضر
لطمت جارية فكسرت ثنيتها، فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمر بالقصاص. وبه قال حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حريز بن عثمان أنه سأل عبد الله بن بسر رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال أرأيت النبي صلى الله عليه وسلم كان شيخا؟ قال كان في عنفقته شعرات بيض. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عيسى بن طهمان قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول نزلت آية الحجاب في زينب بنت جهش رضي الله عنها وأطعم صلى الله عليه وسلم عليها يومئذ خبزا ولحما، وكانت تفخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت تقول إن الله أنكحني في السماء. والحمد لله رب العالمين. تمت ثلاثيات البخاري. أحسن الله إليكم يا سيدي. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. آمين آمين. أحسن الله إليكم. معكم أبو رميسة إبراهيم بن بشير الحسينوي الأسري من باكستان أصلا، مقيم في الرياض السعودي، مملكة العربية السعودية. بارك الله فيكم. لي إجازات عن المحدثين الكبار من باكستان ومصر والسعودية. لكم إجازة عامة وخاصة ولأولادكم، الله أكبر، ولطلابكم. أنا أرسل إليكم إجازة. أيضا في كل سند هو مطبوع في سبت اسمه السراج المنير في أسانيد بن بشير، فيه جميع مروياتي بالأسانيد المتصلة. من يريد لطلب الإجازة السند ويتصل بي واتساب فقط أرسلت رقم إليكم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلنا وتشرفنا سيدي. أحسن الله إليكم وطال الله أموركم بالصحة والسلامة والعافية. جزاكم الله خيرا.